عرفتي تغفل مشيتي، والله الا مشيتي. والسفل ما كاين، بحال كندابز باش نتنفس. اللهم لك الحمد، واخيرا حققت انجاز. عندك خلعتينا. اللهم لك الحمد، واخيرا حققت انجاز شخصية، طلعت لاعلى قمة شمال افريقيا، جبل توبقال هي كما كتشوفوا في نهار واحد. اش بان لك؟ الله يعطيك الصحة والصحة. الحمد لله وشكرا، شكرا لك بعدا، شكرا جزيلا. والله الخوتي لا عمري ننسى هاد الذكرى هادي والله. ولادي الا شفتوا هاد الفيديو واحد النهار اباكم طلع لاعلى قمة في جنوب افريقيا، لا يوكو كيصحاب لهم باهم مكلخ، شمال افريقيا. ولادي الا شفتوا هاد الفيديو واحد النهار اباكم طلع لاعلى قمة في جنوب افريقيا، لا يوكو كيصحاب لهم باهم مكلخ، شمال افريقيا. جبل توبقال هي كما كتشوفوا في نهار واحد. غنكون اول واحد يأذن في اعلى قمة في شمال افريقيا. الله اكبر، الله اكبر. وين راه ريت له راس. ها الهبطه باش صعيبة الاخوان. شوف شوف رجلي بشحال غرقات، شوف كتهود انت وزهرك. بسم الله. لهذا ضروري يكون معك شي واحد، دير بحال هكا ياك، وخرج هذا الرجل، خرجها بحال هكا، ودير بحال هكا وهو هذاك. يلا. الحمد لله الاخوان. شوف ما فيا اللي هضر، بغيت نقول ليه شكرا حتى انا، شكرا على زيارتكم، الله يحفظك ود خويتو بقال. السلام عليكم اختي دا يقرن. صافي والصلاة. شوف السلام، شوف نصيحة اللي غنعطيكم من هادشي كامل، بغيتي ديرتو بقال ما ديرهاش في نهار واحد، دير يومين 3 ايام. السلام عليكم. صافي هكاك ناضي، والله الا ناضي. وراه ناضي، ولكن اخويا راه دابا خصني السيمانة ديال الراحة. ولكن واخا هكاك اصاحبي راه واحد الجو راه ما يمكنش. ياك واحد القضية، راه لقينا الجو راه جد متقلب في الاصل، كاع ما كيطلعوا الناس في هذا الجو. لقيناه، قلت ليه شوف واخا بيت ما عرفت اللي بيت راه خصنا نوصلوا للقمه، راه وصلنا لها الحمد لله والشكر لله. كنشكرك جدا على المجهودات ديالك، كيف ربي. تنميرتي غدان، مرحبا بك. ايه تشلحيت لي الرياضيه. اصدقاء صباح الخير. عرفتي فقت فيا واحد العيا ما يمكنش، ولكن ضربوا لي على واحد المنظر. شوف الاخوان، شوف الثلج كيطيح، اللهم بارك. واش يبان لكم ولا لا؟ بلاد هو شتو. بسم الله. هذا مسكين باينة فيه شدو شي واحد معدي عليه، ما عرفت كندير باش نقطع عليه هذا، ماشي ندبر على شي موس، راني جاي دروك. خصها اللي غدرني يعض فيه ولا شي حاجة. هادي بسم الله، اصبر معانا شوية، نضرب لي. دابا مزيان. يلا سير دابا انا دياك. سلام الآن نروي فؤادا كان عطشانا. الزقة جاتني واحد الفكرة. مشات ديك الفكرة، والله الا مشات. الله يمار. كريستيانو يخلعنا حنا. اللهم بارك. اصدقاء من هنا واحد شوية غيتلاح ال vlog الاول من السباق اللي خسرت للاسف. امتى خصنا نعلق شي بلاصة هنا فيها ال réseau ونلوحو لكم ان شاء الله بحول الله غيعجبكم. كاين فيه ال part الاولى والثانية والثالثة، اليوم غنلوحو الاولى الثانية والثالثة، تلاحوا السيمانة الجاية ان شاء الله.